السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. في هذا الفيديو الدرس الخامس من برنامج كورال فيديو ستوديو X10 سنتحدث عن تقنية الكي فريم للصورة أو الفيديو أو الخط والتحريك من خلال إعدادات الكي فريم. بسم الله نبدأ. نقوم بقلب الصورة أو الفيديو، والآن مثلا أريد هذه الصورة أن تتحرك من هذا المكان إلى هنا أو أي اتجاه وبأي شكل. نقوم بالضغط كليك يمين واختيار كوستومايز هنا، وبهذه النافذة تخصيص الحركة. طبعا القائمة سهلة جدا وممتعة. نبدأ بالبوزيشن والتحريك بالاتجاهات الأفقي الإكس والعمودي الواي بهذا الشكل. وعندنا السايز التكبير باتجاه الإكس بالعرض والتكبير باتجاه الواي بالطول. نلاحظ هنا عند الفتح نقوم بالتكبير بأي اتجاه، أما إذا قمنا بالإغلاق التكبير يكون بالاتجاهين الأفقي والعمودي وبطريقة متوازية. وعندنا الأوباستي الشفافية، الخلفية الزرقاء الموجودة. نلاحظ الآن التداخل بين المقطعين وشفافية الصورة بهذا الشكل. هذا بالنسبة للشفافية. والروتيشن الدوران على محور الإكس وعلى محور الواي. وعلى محور الزد بهذا الشكل. والشادو الظل، هنا لون الظل، ونلاحظ درجة تباين الظل. نقوم بتكبير درجة حجم الظل من هنا ليكون أوضح. وضبابية الظل وزاوية الظل لكي نلاحظ. نقوم بإرجاع ضبابية الظل إلى الصفر. الآن شاهدوا الاتجاهات عند تغيير زاوية الظل في هذه الزاوية. و45 نلاحظ الظل في الاتجاهين للإكس والواي الموجب جهة اليمين، و90 في هذا المكان للواي الموجب، و135 في الاتجاهين الإكس والواي الموجب لجهة اليسار. و180 في هذه الجهة فقط. وسالب 135 الظل بالاتجاهين الإكس والواي السالب بهذا الشكل. وسالب 90 كما تشاهدون في هذا المكان. وهكذا عند تغيير الزاوية السالبة والموجبة بالطريقة الهندسية. بعد ذلك البوردر إطار المقطع، لون الإطار، وهنا درجة تباين الإطار. هنا حجم الإطار، نقوم بالتغيير لكي نلاحظ تباين درجة الإطار. هكذا درجة تباين. وتنعيم حافة الإطار. وتنعيم حافة الإطار. وأيضا الإطار الداخلي. دعونا نقوم بتصفير الإطار الخارجي لكي نلاحظ الإطار الداخلي. هذا بالنسبة للإطار. بالنسبة للميرور انعكاس المقطع، نقوم بتصغير المقطع لتوضيح الانعكاس، تباين الانعكاس، ومن هنا قرب وبعد الانعكاس. وهنا نلاحظ الفيد اوت أخذ الجزء الأخير من الانعكاس. هذا الايس ان والايس اوت. سنقوم بالتجربة عند شرح شريط الحركة للمقطع. الآن عند شريط المقطع لدينا نقطتين، نقطة البداية ونقطة النهاية، وكل نقطة لديها بيانات خاصة في هذا المكان. نوضح أكثر مثلا بهذه النقطة. نقوم بالتغيير البيانات
وليكن موقع الصورة بهذا المكان. نلاحظ تغيير الإكس هنا. طبعا إذا قمنا بالتركيز عند التحريك اليدوي أفقيا باتجاه محور الإكس للمقطع، لابد من وجود اهتزاز على محور الواي، أو العكس. عند التحريك عموديا باتجاه محور الواي لابد من الاهتزاز لمحور الإكس. فللتحريك بشكل أدق يجب التغيير من هنا. الآن بعد ما قمنا كبداية مثلا ووضعنا الصورة بالطرف، نشغل المقطع ونلاحظ الحركة للصورة. من بداية النقطة ستتغير القيم إلى أن توصل إلى قيمة النقطة الأخير. قيم النقطة الأخير بالاتجاهات صفر، أي وسط المقطع، يعني الصورة سوف تتحرك إلى الوسط. لكن إذا قمنا بتغيير النقطة الأخيرة بهذا الشكل، أي أن المقطع سينتهي بالخروج. الآن نشاهد الحركة بهذا الشكل. نقوم بوضع نقطة أخرى بالوسط وتغيير إعدادات هذه النقطة، ولتكن مثلا عند المنتصف، يعني من نقطة البداية إلى هذه النقطة بهذا الشكل ستتحرك، ستتوقف في الوسط. بعد ذلك وعند النقطة الأخير نريد الصورة بالخروج بهذا الاتجاه وبنفس قيم اتجاه الإكس بالنسبة للنقطة الأولى، لكن بالسالب لتكون الحركة نفس السرعة. نشاهد الآن حركة المقطع. أما إذا قمنا بالتغيير وليكن الخروج بشكل أسرع، نلاحظ الآن بالنسبة للسايز، نقطة البداية نغير الحجم للصفر، والنقطة الثانية عند الوسط نغير لل50، طبعا بتوازي للإكس والواي. نلاحظ الحركة. والنقطة الأخير عند الخروج نقوم بتغييرها للصفر، بهذا الشكل ستكون الحركة. ننتقل لحركة الدوران، ومثلا من الإكس الدوران 180، أيضا نغير حركة الدوران بالنقطة الأخيرة بمحور الواي وليكن 180. لاحظوا الحركة بهذا الشكل، دوران عرض والنهاية بالطول. طبعا تغيير الحركات يعني كل شخص على حسب الفكرة التي يختارها بتغيير الحركات والشكل. ونقوم بالتقريب والتغيير مثلا الزد بهذا الشكل، عند هذه النقطة الزد 90، وعمل ومشاهدة الحركة وملاحظة شكل الدوران عند تغيير الزد، إلى أن نوصل إلى اختيار الحركة المناسبة للكل مع الظل والإطار والانعكاس. أما بالنسبة لحركة الإيس إن والأوت شرحنا سابقا بالنسبة للصوت الفيد إن والأوت، وقلنا أن الفيد إن بداية المقطع يبدأ منخفض إلى أن يوصل للصوت الأصلي، والأوت عكس، عند نهاية المقطع يبدأ بالانخفاض إلى أن يكتمل. هنا بالحركة نفس الشيء بالإيس إن والأوت، عند البداية تبدأ الصورة بالطلوع تدريجيا، وبالنهاية عند اختيار الإيس أوت الحركة تنخفض. وهنا اختيار درجة حركة البداية والنهاية. نشاهد الحركة الآن والتركيز قبل وبعد. قبل الحركة تكون بشكل سريع، وبعد باختيار الإيس إن والإيس أوت نلاحظ الحركة بنعومة. التلاعب بهذه الحركة احترافية جدا وتطور كبير في المونتاج. هذا بالنسبة للحركة. ملاحظة الآن مثلا اخترنا مقطع، وبالبداية قمنا بتعديل المقطع سواء كان من ناحية الظل والانعكاس والشفافية. اخترنا بهذا الشكل مثلا، وغير معقول أن نعدل لكل نقطة الشكل والظل والشفافية. نعدل بأول نقطة واختيار الشكل النهائي لعمل الحركة عليه. بعد ذلك نقوم بعمل نسق إلى النقطة الأخرى، نقطة كانت أو نقطتين. المهم قبل التعديل على المحاور للحجم وحركة الدوران، ونقوم بعمل لصق. خلاص اخترنا الشكل النهائي.
بعد ذلك نعدل الحركة بالنقاط كل حسب الاختيار الحركة المناسبة. أيضا ننتقل إلى هذه القائمة ونلاحظ وجود حركات جاهزة، ما علينا إلا اختيار الحركة ووضعها على المقطع ونقوم بعمل مشاهدة. ونستطيع التعديل عليها بالدخول للكوستومايز. سؤال: هل نستطيع إضافة نص وعمل حركات للنص؟ نعم نستطيع. نكتب النص وكليك يمين وكوستومايز والتعديل عليها. نفس الحركة تنطبق على النصوص. أيضا نافذة الحركة للفلاتر كما شرحنا سابقا جاهزة، ونستطيع التعديل عليها بالحركات المناسبة. هذا البرنامج وبكل هذه الأشكال من الفلاتر وكل الإعدادات فقط على الشخص التفكير بالحركة المناسبة لأي شيء يخطر على البال والتطبيق على البرنامج. سيجد كل شيء موجود، فقط عليه العمل والاختيار. نكتفي إلى هنا، إلى أن نلتقي بكم في الدرس السادس، وأتمنى أن يكون الشرح واضح. ولا تنسونا من الدعم وصالح الدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.